صباح النور الغزالات ديالي. السلام عليكم، صباحكم مبروك، صباح كله طاقة ايجابية ان شاء الله، وباش ما تمنيتو يا ربي. صباح التفاؤل، نتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. وقبل ما نبداو ال vlog ديال اليوم بغيتكم كلكم تصليوا على الرسول صلى الله عليه وسلم، اللهم صل على الحبيب. نتمنى ان شاء الله نهاركم يدوز زوين ان شاء الله، وتكون سنة سعيدة مليئة بالافراح والمسرات، وكل واحد يحقق ما كيتمنى في خاطره ان شاء الله. الله يدخل علينا بالصحة والرزق والهنا وراحة البال ان شاء الله يا ربي، ويعم السلام في الكره الارضية وعلى الامة الاسلامية كافة ان شاء الله. اليوم راكم معايا ان شاء الله، غنبدا vlog زوين. نتمنى انكم تدوزوا نهار زوين معايا. دابا غنهبط la branche ان شاء الله، عندي واحد rendez-vous مع واحد السيدة كانت خدامه معايا في اوريفلام، حتى هي كانت مسجله معايا وكانت كتقرا، هي من الاجانب اللي في جنوب افريقيا، من الكاميرون. ان شاء الله غنمشي غنتلاقاها، سالات les études ديالها ان شاء الله وغتغادر المغرب لبلادها، ودوزات une commande وقالت لي بانها غادي تمشي. دابا انا هابطة عندها، غندير لها مفاجاة وغنعطيها واحد ال cadeau تفكرنا به باش تعرف باننا ماشي غير اوريفلام وانما حنا كمغاربه كنقدروا الناس اللي كيكونوا خدامين معنا ولا داخلين لحياتنا، نخليو لهم واحد البصمة زوينة ان شاء الله. هانتوما معايا، مرة مرة ان شاء الله غنوريكم النظرات ديال طريق عين عوده. ديك المرة كنت انا سايقه، ما لقيتش كيفاش ندير نوريكم المناظر ديال الجبال، donc اليوم ان شاء الله غنوريكم شي مقيطعات بساط ان شاء الله من الطبيعة ديال المغرب، وبالضبط الطبيعة ديال الرباط ومدينة عين عوده اللي هي مدينتي وكنحماق عليها. ان شاء الله غيكون واحد ال vlog زوين وخفيف، نتمنى انه يكون خفيف ظريف عليكم. وهانتوما معايا. الناس اللي كيبغيو يعرفوا فين هي فيلا سوريا، كاينه هنايا، ها هو ال panneau ديالها، فيلا وفيها كافيه، فيها piscine. تجزئات زوينين هنايا في طريق عين عوده ديال شوفوا معنا المنظر ديال الجبال، واخا الدنيا كلها هنا عمرات تجزئات. هذه الغابة ديال دار السلام. شوفوا الجبال هيها، vraiment vraiment منظر رائع. شوفوا غزالين، رائع رائع تبارك الله ما شاء الله. وهاد البلاصة من أحسن البلايص في الدنيا كلها، بلاصة فيها ذكريات ديال هنا فين خلاقيت، هنا فين كبرت، كانت الدنيا خاوية، ولا دابا تجزئة سموها تجزئة المشرق. شحال جريت هنا وشحال لعبت. فاش كنوصل لهاد البلاصة كنتفكر ايامات ديال الطفولة والايام اللي فاش كنت صغيرة، صراحة ذكريات زوينة. كيف ما قال ابو العلاء المعري، تعودت عن كل بمشبهه ولم اجد لايام الصبا عوضا. فعلا الايام ديال الصغر ما كتلقايش بحالها. ملي كتفكري شي حاجة دازت في الطفولة. هادشي كله منير كان جراد. هاي الطبيعة. كان شجر ديال الليمون، ديال الحامض، ديال العنب، كانوا كلهم جرادي، ما كانت حتى شي فيلا. دار السلام. دار السلام. أكاديمية. سبحان الله العظيم، هاد الفيلا ما ساكنش فيها الناس ونايض فيها هاد الورد، عرفتي من سنين فين ما كندوز من لهنا. المنظر ديالها رائع، الورد هابط مع الحيوط بحال الشلال. عليكم. كيف ما سبق وقلت لكم، اليوم عندنا واحد المفاجاة زوينه. صديقتنا في Oriflame، mademoiselle Olive de Cameroun، n'est-ce pas؟ سلام. سلام. Je suis très contente d'Oriflame. Ils vendent de très bons produits. Je vous conseille vivement de venir faire la recette ici à Oriflame parce que vraiment, زوين les produits, زوين. Bienvenue Olive. Merci. Toujours sympa, Oriflame, c'est bien. Je vous conseille d'acheter les produits à Oriflame. Ils sont vraiment bons. J'ai pas de regrets. Toujours satisfaite. Comme Oriflame, Oriflame Maroc. Oui, déjà, le Maroc est un pays qui accueille bien les étrangers. Oriflame, j'ai toujours des cadeaux. Il suffit simplement voilà, d'emmagasiner beaucoup de produits. Mais déjà, j'aime beaucoup ce qu'ils commercialisent. Leurs produits sont de qualité vraiment supérieure à une honneur. Il reste. Quel est le parfum préféré؟ Mon parfum préféré, Jordan. Jordani Gold et Soldat. Et la crème. La crème, tu n'as plus besoin de mettre le parfum. La crème, elle est parfumée. Voilà, je te surveiller, prendre et vous verrez. Tellement. Oriflame, Et Oriflame, toujours. j'ai gagné, toujours gentil, toujours bien accueillant. J'ai une montre, Une montre, oui. un parfum. Oui, Love Up Ah, je suis très très avec gel douche. Oui, le gel de douche Love Up. Oui. Franchement, je Et un verre. Et un vernis. Vernis aussi. J'ai des cadeaux de Oriflame. De Oriflame, cadeau de Oriflame. 3 ans déjà. 3 ans. Et là, je suis en train d'aller au Cameroun et Oriflame m'ont fait صحة وراحة, bonne santé bien. Nous sommes fiers, mademoiselle Olive. تبارك الله عليك. Mademoiselle Olive, je suis de nationalité camerounaise et depuis que je suis au Maroc, j'utilise Oriflame et voilà, je suis satisfaite. Et aujourd'hui, cette semaine, je suis censée rentrer au Cameroun et Oriflame m'a offert un pack. صراحة وهذا ال SPE ديالنا، ال SPE جديد مع مدام فوزية الشرقاوي. اللي بغى يجي ملي تسد la branche، ها هو ال SPE. مرحبا مرحبا بكم. بكم، مرحبا، نهار كبير. جمهور، هذا الناس ديالي ديال اليوتيوب. تبارك الله، مرحبا بهم كاملين، محل محلهم. Donc راه حسان كتعرفوها، la branche كتعرفوها، مرحبا بكم. ان شاء الله، ان شاء الله. توحشتك.